Thomas Alva Edison. إنما الأعمال بالنيات. اي حاجة قبل ما ديرها كيكونوا عندك واحد الافكار، واحد المشاعر في الدواخل ديالك واللي تيخليوك انك ديرها بواحد الطريقة او بطريقة اخرى. الا جيتي تشوف الصنع ديال الناس في الحياة كتلقى بلي المجتمع كامل عامر بزاف ديال الافكار ديال الناس. كيفاش الافكار؟ واحد الافكار اللي se sont matérialisées. كتشوف واحد الفكرة ديال واحد الانسان واحد النهار انه غادي يخلق الضوء، وكتمشي من بعد كتلقى الديور كاملين عامرين بالضوء. كتلقى واحد الفكرة ديال واحد الانسان انه غادي يقبض، il va capturer واحد l'image، كتلقى من بعد واحد الكاميرا وبزاف الكاميرات. المجتمع كامل عامرين بالكاميرات. عندي واحد السؤال ليك، باش زايدين عليك هاد الناس؟ باش زايد عليك انسان اللي خلق الكاميرا؟ باش زايد عليك واحد الانسان اللي خلق البوله ديال الضوء؟ باش زايد عليك توماس اديسون؟ باش زايد عليك اينشتاين؟ عنده الدماغ، عنده القلب، عنده واحد الجسم. شنو داروا هاد الناس باش انهم يكملوا l'évolution ديالهم؟ شنو داروا هاد الناس باش يخلقوا واحد المسائل اللي قوية بزاف؟ حقا ان اي حاجة حتى كتجي من الداخل عاد كتمشي للخارج، عاد كتمشي le monde extérieur. اجي نخدموا على le monde intérieur ديالنا، اجي نخدموا على الدواخل ديالنا، اجي نخدموا على العقل ديالنا يرجع صافي، يرجع داك le silence اللي غادي يخليك انك تفكر. كيفاش واحد le silence اللي يخليك انك تفكر؟ نشرح راسي. le silence اللي يخليك تفكر هو تخيل معايا واحد الكاس عامر بالماء، ما يمكنلكش تزيد عليه الزيت، تيخصو يكون complètement خاوي باش عاد تزيد عليه واحد le matériel ويبقى تما. et c'est la même chose، الا كان الدماغ ديالك ديما كيفكر في بزاف المسائل ما غاديش تقدر تصنع واحد الحاجة اللي جديدة، ما غاديش تقدر تخلق شي حاجة، ما تخليش العقل ديالك القدرة الفرصة باش انه يخلق. donc نعطيو des exemples. الا كنتي كظن بلي انت واحد الانسان ذكي، الا كنتي كظن بلي vraiment انت عبقري، vraiment العقل ديالك يبدا كيخدم بواحد الطريقة باش انه vraiment توصل انك تكون عبقري. نشرح راسي. تخيل معايا راسك باغي تمشي من الدار البيضاء لوجده، قررتي تمشي من الدار البيضاء لوجده، ولكن تخيل معايا راسك عندك واحد le système ما خدامش مزيان، c'est-à-dire غير كضرب 200 متر كتعاود تقلب الاتجاه، كضرب 200 متر كدور على اليسار، عاوتاني تدوز 200 متر كتعاود تدور على اليسار. غتلقى راسك ما عمرك ما غتوصل لوجده، من غير الا شي واحد هو هزك ووصلك لوجده، ديك الساعة تقدر توصل. الحقيقة هي ان الحياة الناس هكا كيديروا معاها، كيحاولوا انهم يوصلوا لواحد le but، ولكن كيبقاو كيبدلوا في les directions. كل نهار كتكون عندك فكرة اللي كتغير لك الاتجاه ديالك. donc الحقيقة هي ان العقل ديالنا كنا نخدموا عليه، العقل ديالنا يمكننا اننا نخدموا عليه باش انه يبقى غادي في la même direction. العقل ديالنا يمكننا نخدموا عليه باش انه يكون مرتاح ويقبل انه يكون يبقى غادي في نفس الاتجاه بدل ما انه يبقى يبدل. عندك توقع هادي وعندك ما توقعش هادي. بحال غادي تقول كتربي العقل ديالك على واحد الطريقة اللي خصك تتبعها باش انك تقدر تصنع شي حاجة. نعطيو un autre exemple. العقل ديالك ما كيمشي غير في الاتجاه اللي انت عطيتي له، c'est-à-dire الا انت في الصباح وقلتي الله سيدي ربي ما تيحبنيش، غتكتشف بلي في الدنيا ديالك في النهار ديالك غادي يدوزو غير واحد المسائل اللي غيبينوا لك بلي الله ما تيحبكش. غادي يجي واحد خينا وغيكريسيك، غادي توقف لك الطوموبيل وغادي تسكت، غادي تمشي باش تصوب الوراق يقولوا لك اجي حتى الغدا. conclusion، الله ما تيحبنيش. ولكن تخيل معايا العكس، تخيل معايا انك تنوض الصباح وتقول الله كيحبني بزاف وباغي لي الخير وانا غادي نتقدم في الحياة ديالي، وغيوقعوا لك نفس les phénomènes، غادي تكريسا وغادي توقع لك حاجة فلانيه، نفس المسائل، غير هو الطريقة باش غادي تشوفها ماشي هي بنفس الطريقة. c'est-à-dire ملي يوقعوا لك هاد المسائل غتقول مع راسك هادشي اللي وقع الغالب الله. et après ملي غيوقعوا لك les événements positifs غتقول شوف سيدي ربي شحال كيحبني. et du coup ملي غادي تحمد الله تحس بالراحه، ملي غادي تحس بالراحة عاد ديك الساعة تقدر كما قلنا الدماغ ديالك يكون مكالمي باش انك تسمع شي حاجة اللي جديدة. alors داروا واحد l'expérience scientifique pour prouver ça. قبطوا في une classe، في قسم اللي فيه بزاف ديال الطلبة اللي كل واحد d'origine qui est différente، كاين اللي d'origine africaine وكاين اللي d'origine américaine، white people، بويض. alors شنو داروا مع هاد الناس هادو؟ قبل ما يبدا l'examen قبطوا deux classes. une classe وراها les statistiques، راهو les statistiques بلي البويض كيجيبوا احسن من les américains اللي عندهم d'origine africaine. ومن بعد مشاو عند la classe الاخرى ما قالوا لهم والو، دوزو les examens. من بعد à la fin de l'examen قارنوا les résultats، لقاو باللي les gens d'origine africaine اللي قالوا لهم بلي راه غادي تجيبوا قل من البويض، ils ont eu de mauvaises notes par rapport للناس الاخرين، الناس اللي d'origine africaine اللي ما قالوا لهم والو قبل الامتحان. et du coup ce qui s'est passé c'est ان بحال غادي نقولوا واحد الاقتراح سلبي اللي كيدخل القلب العقل ديال الواحد. ما يكونوش عندك افكار واضحه، غيكونوا عندك افكار مخربقه. Et du coup، قبل ما انك تصلح الافكار ديالك، عاوتاني كاين المشاعر اللي من تحت الافكار. Donc كيفاش كنعالجوا المشاعر ديالنا؟ تنعالجوهم باننا كنستقبلوهم، اننا بحال كنبريو راسنا، كنعالجوا داك les problèmes ديالنا اللي دازوا علينا في الحياة ديالنا كاملة من الطفوله. وملي كبرنا، الحياة ماشي سهله، كتعطينا العصا، وداك العصا اللي تعطينا خصنا نعالجوه، خصنا نحنوا على راسنا، نهضروا مع راسنا بالادب. خصنا نعتبروا راسنا واحد الكيان اللي شعوري قبل ما انه يكون فكري. قبل ما انك تفكر كتحس بواحد الشعور. الا كانوا عندك المشاعر زوينه، يكونوا عندك افكار زوينه، وبالتالي غادي تخلق شي حاجة اللي زوينة في الحياه. كان معكم اسامة مشكور، مرحبا والى اللقاء. I hope you brought your checkbooks.